صحيح نتيجة انتصار الوداد، بالنسبة لنا احنا نلعبوا على زوج اشواط، qualification لهنا و qualification في تونس. ان شاء الله نكونوا مقابله الاياب حاضرين خير من هكا. بالنسبة لنا احنا سير كيما واحد بلاش. صحيح معناتها فريق الوداد يحاول يستحوذ على الهدف نتاعو في تونس، mais بالنسبة لنا احنا عندنا choix واحد هو الانتصار. ان شاء الله قدرة ربي نحضروا كما يلزم، خاصة من الناحية الذهنية. تعرف تراكمات المقابلات، كل 3 ايام مقابله، نتصور المدرب مش يلقى وقت باش يخدم tactiquement، باش يحاول خاصة من الناحية الذهنيه، que ce soit معناتها مع les joueurs، كيف كيف معناتها ال staff médical نتاعنا باش يحضروا اللاعبين. وكما قلت لك مقابله الاياب عندها حقيقة اخرى، ان شاء الله نكونوا حاضرين كما يلزم، وعلاش نشوفوا الترجي بالنهائي ان شاء الله. كما قلت معناتها ماهيش مباراة سهلة على الوداد على الترجي، زوز فريقين كبار في القارة الأوروبية، donc زوز معناتها إن شاء الله نرجع نحن، إن شاء الله نحاول. قبل ما تخرجوا ما تنساوش تابوناو معنا في la chaîne YouTube وبارطاجيو المحتوى في مواقع التواصل الاجتماعي وما تنساوش ديروا j'aime.